بيقول لك أريد أن أشارك برنامج فحبذا لو تخبرون الشيخ. يعني هذه رسالة لك ورقم التليفون سأعطي لك. عموما حتى لا نضيع وقت الحلقة أعزائي المشاهدين، فالآلاف من هذه الرسائل لا نستطيع قراءتها، ولكن يعني وعد للسادة المشاهدين الكرام، كل من يرسل رسالة ستقرأ على شاشة قناة صفا وفي كلمة سواء. هذا وعد منا. تواصلوا معنا أعزائي المشاهدين عبر اتصالاتكم على هذا البرنامج كلمة سواء من المملكة العربية السعودية 755 055، من خارج مصر 00202 38 35938، من داخل مصر 23 59، من داخل مصر 23 59، وعبر البريد الإلكتروني كلمة سواء @safatv.com، وتحديدا KALAMT.SAAA safatv.com. وستكون هذه الأرقام والإيميل على الشاشة تباعا للسادة مشاهدينا الكرام، وهي الآن على الشاشة كما ترون. شيخ عدنان، يعني نبدأ بالرأي الذي ورد في هذه الإيميلات. يعني نقول ما معنى المناظرة وما هو التعريف اللغوي والشرعي له؟ الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. النظر في اللغة العربية لها معنيان. نعم. نظر البصرية ونظر الفكرية. فيقال نظر إلى النهر ويقال نظر في الأمر، فشتان بين الأمرين. نعم. نظر في الأمر، ناظر مثل قاتل يعني استمر في القتال. صابر، يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا، فرق بين اصبروا وصابروا، يعني استمروا في الصبر، لكن هنا في معنى المقابلة، يعني مبالغة في الصبر. أيوة، وفيها معنى المقابلة. يعني في أمامك رجل صابر، بدك تحاول تصبر أكثر منه. زي فرعون لما قال أيوة. أرجع وأخاه وأتوني بكل سحار عليم، أو أيوة. ساحر عليم، وفي آية ثانية سحار عليم. إذن جاءت المناظرة من نظرة الفكرية. ناظر فهو مناظر، اسم مناظرة، وهو معناها إبداء الرأي عن طريق السؤال والجواب. إبداء الرأي عن طريق بيان الحق عن طريق السؤال والجواب، النظر الفكري، مع الانتباه إلى دحض رأي الآخر. الرأي الآخر يعني المقصود من المناظرة، أيوة، المستهدف من ده إثبات الحق ودحض الباطل. وكل حسب، هي المسألة الاسمية، الحق معه. نعم. طب هذا معناها الشرعي واللغوي. طب هناك ألفاظ الجدال والمجادلة والحوار والمحاورة والمناظرة والمراء، فما معنى هذه الألفاظ؟ يعني كل هذه الألفاظ الجميلة وردت في القرآن الكريم. والظاهر أن الأصل في ذلك الجدال، لقوله تعالى ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن، قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها. الجدال هو الإلحاح في إبداء الرأي. التشديد، يقال يا نوح قد جادلتنا فأكثرت جدالنا. إذن الجدال إبداء الرأي، الاستمرار، الإلحاح في استمرار، وله صور. هذا أصح الأقوال في ذلك. الصورة الأولى المحاورة، وهو إبداء الرأي، تبادل الآراء بجو يسوده الهدوء، يعني غير المناظرة. فهو يحاور، يقدم رأيه. قال تعالى قال له صاحبه وهو يحاوره، فكان هذا يبدي رأيه وهذا يبدي رأيه، ولم يكن هناك تعمد كما يقال للكسر بقدر البيان، بيان الحق. إذا ارتقينا درجة أعلى نصل إلى درجة المناظرة، والمقصود فيها في المناظرة إفحام الخصم. لا، هذا هو المقصود، إفحام الخصم. ولذلك استعمل ذلك إبراهيم عليه الصلاة والسلام، واستعمل مع لما قال اسألوا كبيرهم. لا، هذا نوع من أنواع، صحيح. هذا نوع من أنواع، لكنه أوضح شيء ما ورد في آخر سورة البقرة. هل تذكرني فيها في آخر سورة البقرة عندما قال له
بيجادله هو في الله عز وجل، فقال إن الله يأتي بالشمس يحيي ويميت. قال أنا أحيي. هي سؤال وجواب، لاحظ كم نصف دقيقة، ليست مثل محاورة إلقاء الرأي وإبداء لدي. قال له والتقديمات أيوة لا يعني المناظرة شيء آخر. فلما خرج عن الأمر الملك اللي كان في زمن إبراهيم، قيل أنه نمرود يعني قيل لكن الناس يضبطوني لأنه لم يثبت في التفسير. ما احنا بنقول قيل. طيب يعني أنتم الإعلاميون تستطيعون طبعا الدبر أنفسكم. نمرر المسألة. نعم تفضل. لكن أنا أبقى في مقام المسؤولية. نعم. أما بالنسبة فإبراهيم عليه الصلاة والسلام لما رآه يماري، هنا أنت سألت ما معنى الممارات. أيوة، الممارات الجدال في الباطل، فلا يجوز أن يستمر الأمر، لكن يجب على المسلم أو صاحب الحق أن يأتي بقضية يقطع فيها الذي أمامه. فقال له لما رآه يماري ويكذب قال أنا أحيي وأميت، أنا أخرج آتي بشخص من الناس من السجن ومن غيره أقول اقتلوا فقد أمته، أو أقول لا تقتلوه فقد أحييت وأعفو عنه. لما رأى إبراهيم عليه الصلاة والسلام هذا التدليس، أيوة، وتلبيس الحق بالباطل. يا سلام عليه. لما رأى ذلك انتقل إلى أمر لا يستطيع فيه أن يماري. فقال له فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأتي بها من المغرب، فبهت الذي كفر وانتهت المناظرة بسؤالين. ولذلك إن كان إلحاحي، إذا كنا نريد الحق، إلحاحي في المناظرة السابقة والمناظرة السابقة، أنه إذا أجبنا عن الأسئلة الوحى يظهر. كان الأخوان الآخرون يريدون إظهار الحق فالمسألة بسيطة، يجيبون عن الأسئلة. لكن أن نفعل كما فعل النمرود على كما قيل فهذا اسمه ممارات. والممارات هي الاستمرار في جدال الباطل، وقد نهى الإسلام عنها. قال تعالى فلا تماري فيهم مراء ظاهرا إلا مراء ظاهرا ولا تستفتي فيهم منهم. لاحظ الإسلام نبهنا إلى أمر، وأنا أنبه الأخوة الذين سيناظرون من أهل السنة ومن غيرهم إلى هذه القضية، أنه نحن لا نتمارى في أمور لا ثمرة وراءها. مثل ما سألوا كم عدد أجزاء الكافي مثلا. هي ليست نقطة البحث. فكم عدد أصحاب الكهف، فنبه الله أنه ليست المسألة محصورة في قضية عددهم، ولكن المسألة محصورة في إيمانهم. هذا الذي سردها القرآن. فقالوا أنه سيأتيك أهل الكتاب ويماروك أو يمارونك عفوا في العدد، فكن نبيها إلى ذلك. وقل فلا تماري فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفتي فيهم منهم أحدا. يعني لا تجادل في العدد، لا تجادل في المكان، لا تجادل، إنما تجادل في قضية الإيمان. وقال عليه الصلاة والسلام في حديث أنصح به المسلمين جميعا من سنة وشيعة، يقول عليه الصلاة والسلام أنا زعيم بيت في ربض الجنة، يعني وسطها أو في مكان ساحاتها، لمن ترك المراء ولو كان صادقا ولو محقا. نعم. لماذا؟ لأنه يفضي إلى مفاسد كبيرة. ولذلك بدي في كثير من الجدالات أن أقطعها اتباعا لوصية النبي صلى الله عليه وسلم، لكن كنت أخشى من أن يظن الناس ممكن الإخوان الشيعة يقولوا على هذا البرنامج كلمة سواء أننا نجادل ونماري ونحاور، يعني ليه؟ مستهدف لا يمكن. هو المستمعون هم في الغالب الحكم. يعني الشيعة والسنة العامة بصورة عامة يهديهم الله إلى الحق. فعندما وجد الشيعة العامة والشباب المثقف، وأنا أصار حق لست كغيري، دخلت إلى المواقع، دخلت